كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم نوفيل فيديو كيما شفتوا في لو تيتر سي مي زاشا كوزميتيك. هاد الخطره شريت بوكو بلوس ماكياج بلوس كو تروك دو سوان. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو. وبغيت نقول لكم تاني هاد الخطره شريت بوكو بلوس لا مارك روبيروس باسكو جامي سيتها وشفت بزاف يهضروا عليها في لاباج تاعهم. شفت لي برودوي تاعها عجبوني قلت pourquoi pas je teste quelques produits. bien sûr j'ai acheté les derniers produits تاع روبيروس. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو اللي فيه وما كثرش عليكم بلا بلا ونبداو. غادي نبدا لكم لي في بلي برودوي روبيروس هما لي بروميي. شريتهم بريسك كاع لي برودوي روبيروس ابار اون باليت عند وحده اللي ما شريتهاش معاهم. لي برودوي كاع تاع روبيروس شريتهم من عند ماغازان انتي. ستا ماغازان اللي جاي في العقيد. انا بيرسونيلمون ما كنتش نعرفه مي خرج لي لاباج تاعه في الانستا ورحت عنده. اي حاجه مليحه عنده ان كوتي سبيسيال لي برودوي روبيروس. ما تقلقيش راسك الا كنتي تبغي لي برودوي روبيروس ولا تبغي تشري لي برودوي روبيروس هو عنده. و اون بليس دو سا حاجه مليحه سكو عنده كو لا نوفوتي باسكو دي فوا تلقاي روبيروس في دوطخ ماغازان مي ما تلقايش لي برودوي تلقاي لي برودوي سا دات دو 3 ans ولا تاع 2 ans ولا اكثر. الوغ هو عنده توت لاباج. انا نتبع لاباج تاع روبيروس في الانستا. توت برودوي نوفو عند روبيروس هو يجيبه. هذه حاجه مليحه. ولي بري يقعدوا توجور لي بري تاع لي برودوي روبيروس موان شير بارابور دوطخ مارك. سي بور سا تاني مليحه. ولا كاليتي سانسيرمون لي في لا كاليتي تاع روبيروس انا عجبتني. pour vous dire j'ai jamais testé la marque Rubiros à part quelques rouges à lèvres mais question les fards à paupières, question fond de teint, question d'autres choses mais j'ai jamais testé. ou هاد الخطره je suis sincèrement je suis contente et peut-être ندمت اللي ما كنتش نشري افون لا مارك روبيروس. هذه هي. الوغ نوريكم الاولى لا باليت اللي شريتها. هذه باليت شي شيك بلوش. هذه اون باليت بور لي بلوش اي بور لو هايلايتر. انا شريتها بوكو بلوس على هاد الهايلايتر شامبان. عجبني بزاف لي في تكوريه لكم نسيه لكم. مازال ما استعملتها كون صافي كالكو جور ملي شريتها ماشي بزاف. وعجبني هذا فينتاج فيولي. هذا لو بلوش فينتاج فيولي ودوك نوريلكم انايا. هذا عجبني بزاف نوريه لكم. شوفوا لي في باش تعرفوا لا فريمون بيغمونتي. ندوك نوريكم هكا. rien à dire. حاجه شابه. وهذا كاين دي باليت كيما هكا لقيتهم مش باين نقول لكم لي مارك مي لا كاليتي كيما تاع روبيروس ils sont plus chers. هذه بور لا بروميير باليت. لي بري تاعها لي بري تاع هذه 800 دينار 80000 800 دينار toujours تقعد. c'est à la portée de tout le monde. هذه pour la première palette اللي شريتها مع المغازان انتي. La deuxième palette اللي شريتها من عند مغازان انتي toujours روبيروس c'est chic look eyeshadow palette. هذه c'est une palette spéciale pour les fards à paupières. alors les fards اللي عندها هاد لا باليت تشري غير هذه سي بون ما تسحقيش دوطخ فار باسكو فيها لي فار شابين بزاف اللي فيها تاع تو لي جور فيها تاع سواري فيها بزاف. زعما انا عجبتني باسكو فيها كاع لي كولور اللي نسحقهم كيلكو سوا سورتي تاع نهار ولا سورتي دو سواري. نوريها لكم نحلها لكم وتشوفوا هذه في. بغيت نقول لكم لي في فيها بليزيور كولور شابين نوري لكم. وثاني فيها هذا لو برايمر كريمو داين كريمو. وانا اللي عجبوني بزاف لي كولور. عجبني هذا لا كولور هذه عجبتني بزاف جور اورانج روج اورانج. فيها بزاف لي كولور شابين. هذه ثاني عجبتني نوريكم. هايلا بزاف لي كولور شابين. مازال ما خدمت بيها باسكو انا فيو كو جو ترافاي تو لي جور ما نديرش هاد لي كولور. ندير كو بور الويكاند ولا العشيه من نخرج ان فامي. الوغ مازال ما خدمت بيها.
راني عاد كي شريتها كلكو جور مي نسيها نقول لكم اسكو لي فار تاعها يقعدوا ولا لا ولا بيغمونتي ولا لا. الوغ لو بري تاعها ها هو التيكيت كاس لي فيه غير باش تشوفوا لو بري تاعها c'est 800 dinars. En fait, quand هادي 850 كنت غلطة بدلت لي بري. هادي لو بري تاعها c'est 850 dinars وهادي لو بري تاعها 800. c'est-à-dire هادي 80000 وهادي 85000 وانا قلبت صدق لي بري باسكو باليت قلبت لي بري هادو بور الباليت. لا troisième باليت اللي غنوريها لكم هذه ما شريتهاش مع المغازا انتي، هذه كنحطها مغازا انتي مي كملت له كيما تشوفوها كيما هكا راح تعرفوا علاش كملت له. سي لا دوب تاع هدى بيوتي سوفت نيود باليت. هذه سوفت نيود باليت ضربت عليها بريسك ان مو وانا من المغازا شاك فوا المغازا يحط يقول بلي راه عندي هاد لابارت نروح يقول لي البارح حطيتها البارح كملت لي صادق راها ترو دوموندي. وانا من عند ما شريتها من عند مغازا جاي في مستغانم كنت في مستغانم سموه غلامور اللي جاي في لا ري خميستي. غلامور جاي في سونتر فيل هاي خميستي. كان حاطها وسقسيته قلت له اسكو مازالت عندك، سقسيته في لاباج تاعه بعثت له ميساج قلت اسكو مازالت عندك قال لي وي مازالت كاينه. الو لوندوما هوت الموسطا ما هوتش على جالها هوت بور دو تروك مي رحت عنده وقيتها اي اون بليس زعما زهر سيتي لا ديرنيير قال لي سي لا ديرنيير مي هو غادي يعاود يجيب بارابور انتي قال لي ماشي سيغ نعاود نجيبها مي هذا قال لي نعاود نجيبها قال لي باسكو لي ترو دوموندي. لو بري تاعها شريتها 1200 ما شريتهاش غاليه باسكو شفتها في جوميا 1600 ولا 1800 حاجه هكا في جوميا. ومهم هي لو بري تاعها سي انتر 1000 et 1200 نورمالمون ما تلقاهاش بيس كو سا. الوغ نوريكم هذه ماكيت بها لي في بدات بها باسكو راها في سيمين ولا 10 جور ملي شريتها. دايوغ شوفوا بدات باينه بلي خدمت بها. هذا لو برايمر تاعها توجور كريمو علامه ما عندي ما نقول فيه ودرته ودرت لي فار قعدوا لي نقول لكم رحت بوغ اون جورني ا تلمسان وحنا اون فامي ا تلمسان درتهم ماكيت صباح من 8h حتى ل 17h قعد ما بوجاش لي فار ما بوجاوش هذه حاجه مليحه. الوغ انا نوريكم وحدين بايتي ووحدين ايريزي ووحدين مات. بوغ الايريزي نوريها لكم هكا شوف باش تشوفوا لا كاليتي تاع لي فار. هذه بوغ هذه لا كولور كاتبينها illusion. دوك نوريكم بايتي نوريكم هذه فانتازي هذه بايتي فانتازي لا هذه ايريزي ماشي بايتي. نوريكم واو هذه واو هذه وهذه بالك كيف مي ماشي كيف. هذا رايح بوكو بليس غوز وهذا راح بوكو بليس مارون غير هكا ما يبانش. هذا صح هذا يليق له لاكول سي دي بايت تلق لهم لاكول باش يلصقوا. انا ما خدمتش بيهم مازال ما خدمت بيهم مي عندي اون باليت تاع بريمارك presque c'est-à-dire presque la pigmentation la qualité presque كيف دوك نوريكم واحد مات نديكم واحد نيود باش تشوفوا باللي اللي بون. هذا جاي نيود نوريكم لا بيغمونطاسيون تاعه اللي وسختيتيه نوريكم هنا ها شوفوا هذا لي نيود مي بيغمونتي. نوريكم واحد تاني فونسي نوريكم هذا ريبان ولا ديفا نوريكم ديفا وندير لكم للزوج. هذا ديفا اي ريبان دي كولور شابين جو كونساي كاع وحده توجد لعرسها نوفيل ماريي ولا فيتور ماريي شريها ما تندميش عليها سانسيرمون. لي كولور تاعها كاع شابين وكاع تستعمليهم هذه حاجه مليحه. سي دي كولور لي راهم طوندونس entre nude et هذا الغوز فيو غوز موف هادو كاع دي كولور راهم طوندونس وما تندميش عليها. هذه بور لا تروازيام باليت تاع روبي روز هربت لي روبي روز اللي شريتهم
دروك نقول لكم لي زوتر برودوي اللي شريتهم توجور روبي روز. نبدا لكم الاول بلو فون دو تان هذا كملنا مع لي باليت. دروك نروحوا لي برودوي الاخرين تاع روبي روز اللي شريتهم. هاد لو فون دو تان اللي شدته بزاف لي يوتيوبرز يماكيو بيه يهضروا بيه يقولك مليح وانا سانسيرمون انا ما نبغيش نشري حاجه طونك ما تيستيتهاش. ما بقاش نقول مليحه دونك جو ني با تيستي. وهما زعما في سي فري في لا فيديو تشوفي بلي سي ان بو برودوي. في لاباج تاعهم تاع انستغرام روبي روز ملي يقعدوا يوروا فيه بلي خدموا به بلي بيان. مي ماغري سا جو فولي انا تيستي باش عادك نشوف الي بيان ولا لا. شريت نيود 2 لي بري تاعها شريتها 38000. جي جامي في حياتي ما شريت فون دو تان رخيص كيما روبي روز. لي فون دو تان سي جينيرالمون انتر 800 دينار الموان شير 800 دينار حتى 1000 دينار. سادير كاين دي مارك تاع كيما فلور مارك كيما نوت هادو سي دي مارك لي سانسيرمون ملاح ولي مي لي بري ماشي رخيص. سادير ما تبقاش فون دو تان قل من 1000 دينار. سادير كاع لي فون دو تان سي ا بارتي دو 1000 دينار. سادير مي شفت لي بري تاعها جي ايزيتي قلت 38380 دينار سيغمون ماشي مليح. مي ماغري سا قلت نشري باسكو امبوسيبل كاع جبهم كلشي نسيه. الوغ نوري لكم انا ماكيت بيه اون فوا باش نقول لكم اون فوا ما نقولكمش بلي توب مي بارابور لو بري تاعه و بارابور لي فون دو تان اللي نشوفهم تاع 1000 دينار بريسك لو ميم. سادير ما نكومباريش مع لي غران مارك مي نكومباريه مع لي مارك الاخرين تاع 1000 دينار تاع 1200 تاع 800 دينار il est presque كيفهم. حاجه مليحه كاين لي كوفرون مي مي لي با ايبي. سادير انايا درته ماكيت بيه il est couvrant مي ني با فريمون ايبي. هنايا باسكو يدي بالشمس مع في لو فولون شويه زرقاء مي جاني غايه لو تان لو دو جاني غايه على لو فيزاج تاعي. تقدري ديري بيه تو لي جور مي ما تقدريش ديري بيه سواري. انايا جو لو كونساي بور تو لي جور باسكو جاي خفيف. تقدري ديري ماكياج تاع تو لي جور مي ما ماكياج سواري هكا جو بونس با باسكو ماشي كوفرون هذيك لا كوفرونس توتال مي مليح. C'est-à-dire انا personnellement عجبني vu que تاني لي بري تاعه انايا je le conseille je le recommande pour les étudiantes même pour les femmes اللي ما تبغيش دير ترو ماكياج. هذا يجي خفيف على وجهك ما يجيش ما باش ترو بارابور دوطخ مارك مي ديري فون دو تان بان بلي راكي ترو ماكيي. هذا بور لو فون دو تان شريتها توجور من عند انتي باش نقول لكم. هذا لونتي سيرن باغ كونط لونتي سيرن عجبني بزاف. لونتي سيرن عجبني باسكو لا كوفرونس تاعه شابه. هذا سي فلاولس كوليكسيون روبي روز شريته 27000 لي في 270 دينار. 27000 c'est rien par rapport les anti-cers. Le dernier a été 500 dinars. L'anti-cers التالي راه يدير 500 دينار. هو تاع روبي روز يفي 27000. عجبني خدمت به دو فوا عجبني. انا عندي en ce moment عندي تاع ريفولوشن وتاع مايبلين. لا كوفرونس تاعه ماشي كيما مايبلين مي بريسك كيما ريفولوشن. صدق انا مي درته ودرت ريفولوشن قلت بريسك كيفاه. ريفولوشن نشريه 100 دينار وهذا 27000. صدق نتوما وكيما نقولوا نتوما وكومبارو. انا نشريه 1000 دينار وهذا 27000 لو نيميرو 6 بريسك لي ميم. نقول لكم بريسك ما كاينش حاجه ديفيرونت كبيره بارابور مايبلين. نو مايبلين il est vraiment couvrant بان هذاك مي هذا لا كوفرونس تاعه جاتني غير كيما تاع ريفولوشن. الوغ قلت لكم لو بري تاع 27000 وقعد لي درته لا جورني قعد ما راحليش باسكو درت معاه هنا تاني لا بودر ليب تاعه يافي اون بودر ليب ميم لا ميم كوليكسيون تاع فيس عجبتني. هذه لا بودر ليب شابه بزاف. هذا ما نقول لكم لقيتوها شروها باسكو عجبتني. درتها جايه خفيفه. شنو نقول لكم ماتيفيونت فريمون ماتيفيونت و فون دو تان كيما نقولوا حنا مديريه
ما يتبدلش، يقعد هو دي فوا مديري بودغ ماتيفيونط كاين ماتيفي لك هو لا هي ماتيفي وما يتبدلش داك لا كولور تاعه تقعد هو وقعد لي تشوفوا لكم هكا الماتيفي. شوف كي تماتيفي درتها فوق الانتيسيون الماتيفي تكون هكا شويه فوق الفون دو تان ماتيفي متبدلش. هذه هي هنا درتها فوق لونتيسيرن وهنا فوق الفون دو تان. انا عجبتني ولو بري تاعها تاني ماشي غالي بارابور لي زوطخ بودغ ليبر لي لحقوه حتى 3000 2500. هذه شريتها 45450 دينار ماشي غاليه. هذه سي لا نوفيل كوليكسيون باسكو انا متبعتهم في لاباج تاعهم انستغرام، نتبع روبيروز عندي داخله عنهم وهذه عاد كيخرجوها تاني توجور روبيروز. شريت هذا لو ديو ليبس راهم كاتبين هنايا تشوفوا تقروا ديو ليبس ميتاليكو بليس مات، كاين واحد ميتاليك وواحد مات. نوريكم انا عجبني بوكو بليس مات، انا يا ميتاليك ما عجبنيش. نوريكم الاول مات اللي عجبني بعد نوريكم ميتاليك اللي ماشي ما عجبنيش. ما نديرش انايا ميتاليك بلا كاع نديرها اون فوا ولا ما نديرش بزاف. انا بوكو بليس اللي عجبني سي لو مات. لكم هنا لا كولور عجبتني، ما عنديش هاد لا كولور شابه. ونقول لكم ميتاليك هذه لا كوليكسيون مع البودغ ليف تشوفوا نوريكم. هذه تقروا هاي جايه ديجا روز هاي كاتبين فيلس هنايا وكاتبين هنا تاني فيلس. لا كوليكسيون تاع روبيروز فيلس هذه في رحبه خرجت. الوغ نوريكم الميتاليك. ميتاليك عجبني ماشي ما عجبنيش، ماشي اللي نديره هنا طول لي جور. باغ كونط الاخر نديره طول لي جور. هنا نوريها لكم هاي بلعها باش ما ينشفليش. هذه المات وهذه الميتاليك لي دو شابين. مي انا بوكو بلوس اللي استعملاه جو بوفي يوتيليزي كوتيديانمون ولا بريسك tous les jours هذا. الوغ لو بري تاعه ما قلتلكمش لو بري باش ما ننساش. ورا لو بري تاعه غلوس ميتاليكو مات روبيروز 35000 دينار 35000. الوغ هادو بور لي برودوي روبيروز. نقول لكم دوطخ برودوي شريتهم عليه مي ماشي روبيروز. شريت عليه صدر ايلاينر لا مارك نوت مازال ما استعملتها باسكو مازال عندي تاع لوريال مازال كملت تاع لوريال. الوغ شريته مازال استعملته ندوك نحله معاكم ونشوفوا اسكو مليح ولا مليح. مازال ما حليته ما شفته باسكو قلت لكم صافي كيلكو جور ملي شريت هادو لي برودوي. دوك نوريكم اسكو لي بيان ولا لا. ها هو اللي فيه حليته صدقات لو بلاستيك اللي عتاه دي بريسيزون الاينر. شريته بليس شير كو لوريال، شريته 1100 دينار. لوريال شريته نورمالمون 850 دينار ولا 900 دينار، هو شريته بليس شير كو لوريال. من نوريلكم الى مليح ولا لا. انا شريت التيستر وعجبني. نوريكم هو نوريكم تاع لوريال باسكو تاع لوريال شريته كيلكو جور افون. لقيت تاع لوريال عجبني وبعد قالوا لي تاع نوت سي ميو. قلت ما نجي نشري تاع نوت باش تاع لوريال نستعملهم في زوج ونشوف من بعد شكون مليح ولا لا. هو شريته 100 دينار من عند انتي. وهذا تاع لوريال شريته سوبر لاينر سو كوتور. ها ولا لوريال باش تشوفوا شريته نستعمله واحد شريته واحد 20 جور ولا بريسك ان موا ملي شريته. بدا ينشف لي سانسيرمون بدا ينشف لي. دوك نوريكم شريته 85000. دوك نديرو هكا حداه باش نشوفو. هاي شتو لي في راني ندير نعاود ندير ماشي كيما تاع نوت. الوغ بور فوار هذا تاع نوت شريته مازال مستعملته مازال كاع مستعملته حتىكم عاد درته.
هذا لو تري نوار هذا تاع نوت، هذا لو نوار هذا كلير تاع لوريال. ابخي تاع لوريال شريته ديبي دو موا، لا ماشي ديبي تاع الموا فيفري، يعني غلطه. لا بروميير سيمين تاع موا فيفري، باسكو شريتها عليها كان لو سان فالونتان، عليها لو سان فالونتان اونتر لو 10 ولا سيدير ان موا، بريسك ان موا ملي شريته صاي نشف لي. وهذا نوت قالوا لي مليح، قالوا يقعد ما ينشفش. ابخي دوك نقول لكم انا في الانستا، تبعوني في الانستا اللي فيه، الا ما درت استعملته وفات عليه ان موا وما شفليش نقول لكم، باسكو كاين الايلاينر يضرب عليه 15 جور 20 جور ماكسيموم يبدا ينشف وبدات لاكولور تاعك تبدل. كيما هذا لوريال شريته في لا سيمين الاولى تاع موا فيفري، انا لا سيمين الاولى تاع موا مارس. شوفوا لاكولور تاعك كي ولات باش تشوفوا، ندير فوكس هكا باش تشوفوا. هاي شوفوا، لا هذاك لو تري كلير هذاك تاع لوريال، وهذاك لو تري فونسي تاع نوت. باش نقول لكم نوت مازال ما استعملته، اسكو يفا ريستي هكا توجور نوار. قالوا لي انا شكروا لي فيه بزاف تاع نوت، على بيه شريته بزاف تستعملوه لونطوراج تاعي وقالوا لي مليح. ولوريال انا ثاني كان عاجبني، والديبي كان مليح، من بعد ولا اكليرسا. توجور من بوتيك انتي شريت هذا البيوتي بلاندر، سي ايميتاسيون هدى بيوتي. ما شريتهش غالي لي فيه، شريته 20200 دينار. نوريكم فوالا، دايرين هاد لا زون كلير وهاد لا زون بلو فونسي. شريته 200 دينار. باش نقول لكم هذا بور لو برودوي تاع شريته من عند ماغازان انتي. تاني من عند انتي شريت هاد لو بارفان دو بيست ما بيل، دو بيست اوريو كاتبين دو بيست. هاي لا دو بيست كوليكسيون براند. شريته لو بري، شريت هادي ما بيل نوريها لكم هكا، هتبان. هاي لا دوك نجبدها لكم بيان سور، انا شميت لو تيستر عجبني. نوري لكم هي لو بري سي 1250 دينار. نشموها، انا شمت لو تيستر مي هي مازال نورمالمون هي والتيستر سي لا ميم شوز. يديرها كاتاستروف في الماكياج. الفلاكون شباب هاي لا مليحه تاني بوغ ان كادو. جي اشتي لا ميم با لا ميم مي لا ميم مارك، شريتها لما بيل مير. فوالا ريحتها شابه مليحه. نقول لكم ريحتها كيفاش، باسكو هما يديروا توجور تشميها تاع ريحتها كيما لا في بيل، ريحتها كيما لا في بيل بريسك كيفها. تدي هما توجور يديروا هكا بارفان كيما بارفان. كيما خاطر شريت راجلي بارفان دو بيست جاي ريحته كيما السوفاج، على بيها يجيبوا هكا دي بارفان بريسك كيما الاخرين. هذه ريحتها كيما لا في بيل، وكيما قلت لكم لو بري تاعها سي 1250 دينار. هذه بور لو بارفان. نورمالمون هذا اللي شريت من عندهم، الاخرين صباح الاخرين شريتهم من عند دو بيست ومن عند دوطخ ماغازان. دوك نقول لكم هذا الاينر شريته اللي وريته لكم، اللي شريته صاي نورمالمون. هذا نسيت ندير باسكو شوفوا ما راشي تفونصا. شوفوا هذا دوك راه فاتت بريسك 20 مينوت، الاخر قاعد هو متبوجاش، وهذاك صاي بدا يروح. على قلت لكم شريت من عند بيست هذا الاينر سوبر لاينر سو كوتور، شريته 85000. وشريت ماسكارا بورجوا، هذه شفتها ديالها لا بوب، سي بور سا شريتها، درتها شفتها لا بوب في لاشين فرونسيز تاع ام 6. مهم دايرين باللي يعطيك الفوليوم، فريمون فوليوم. الوغ سي عجبني، ما نقولكوش ما عجبتنيش. لا بروس نوريها لكم، هاي لا نوريها لكم.
شريته لو بري نورمالمون لما راحليش ها ولا 90,000 لو بري ها ولا من راه يبان 90,000 نوريكم هكا باش تبان لكم. هايا لا بروس عجبتني باسكو انا نكره لي بروس اون سيليكون وين يديفوها. انا نكره لي بروس اون سيليكون ما يعجبونيش لي بروس اون سيليكون في لي ماسكارا. نبغي لي بوا نورمال. الوغ باش نلقى لي بوا نورمال يفالي جو شيرش بارتو باش نطيح. الوغ هادي مشتها لا بروس اني با اون سيليكون شريتها طلع بيا ما غاش نقولكم واو مي طلع غايه صدق عجبتني صدق ماشي ما غاش نقول لكم باللي يبانوا دي فوسيل مي يبانوا بيان يبانوا مشوطين غايه يبانوا بيان لي ستيل تاعكم. الوغ لو بري تاعها 90,000 ومليح زعما في لو بري تاعه تاني الي بيان. دروك تاني نوريكم ان فيرني شريته بيوفي من عند بيوفي كنت دو باساج بيوفي وكان خاصني ان فيرني روج مي با روج بريك ولا روج سون روج كلير. الوغ شريته من عند بيوفي شريته 150 دينار. لا كولور شابه بزاف في بالك هنا ما شتبالكم مي كولور شابه بزاف. تاني شريت من عند ماغازان في لاباستي يبيع ماغازان يبيع كوسميتيك في لاباستي. شريت عليه هذا لويل دو كوكو فيرج زيت جوز الهند بكر بديت نستعمله لي في ها فوالا نستعمله راني نديره ليا ولا بنتي نديره كوم سوان بور شوفو مانيش نديره pour le corps parce que moi j'ai les cheveux soin corps cheveux et visage. انا مانيش نديرها pour mon visage انايا نديرها que pour mes cheveux. انا وبنتي لا في من بغي نغسل شعري ولا 2 heures avant ولا نديره ومن بعدك نديره كوم ان ماسك pour mes cheveux هذاك ندوش بخو ما دوش انا وبنتي. لو بري تاع شيته 450 دينار 45,000 ولا كونتيتي في 160 غرام باش نقول لكم. ثاني شريت من عند ميم ماغازا كوسميتيك شريت هذا ديسولفون دو لا مارك ايفوليديرم ماشي غالي تاني 30,000 وفي لا كونتيتي نقول لكم شحال لا كونتيتي باسكو انا عجبني باسكو كبير في 200 مليلتر ها فوالا 200 مليلتر. وشوفوا راني ويتا راني شريتها بريسك ان موا وانا ندير بزاف لي فيرني لي في باسكو كل يوم نبدل حيت tous les jours ولا chaque نهار نديرها ما نديش ولا المهم جو في tout le temps لي فيرني وراني بريسك ان مون مشيت ما هوتش يسيفي ديري غير شويه تاع ديسولفون يمسح لك كاع يديك كاع يديك يمسحها لك. هذا بور ديسولفون. ثاني شريت ان جيل نيتوايون هذا فيدرم تاع فينوس شريته لو دوزيام لو بروميير كمل لي وهذا الدوزيام جيل نيتوايون purifiant. شريته pour la peau mix et à grasse parce qu'on a عندي la peau تاعي mix à grasse كيما هكا عندي لا زون هذيك لا زون تي جايه grasse ولا لا زون الاخرى جايه شويه نورمال. الوغ شريته ونبدا بديت نغسل به غير خطره مازال ما بديت غسلت به باسكو الاخر كمل لي كيكو جور. وشريت هذا شريته قلت لكم 30,000 ولا 35,000 المهم ما ديباسيش 350 دينار. ثاني شريت هذا ديودورون فينوس هذا باسكو هذوك التوالي اللي خرجوا ما عجبنيش باسكو فينوس خرجوا ديودورون اخرين ما عجبونيش تاع هادو خير انا جو بريفير هادو شريتهم باسكو دي فوا في الدار ولا هكا نبغي ندير ديودورون. شريتها 18,000 حاجه هكا. وبقاو درك دي تروك اللي بعتهم لي اختي ماشي انا شريتهم لا نوريكم تاني في السيت هادو بور لي سوان. شريت كو ان سافون كريم هيدراتونت وشريت سوان بور لي زيو. هذا الصابون اللي عاد شريته نستعمله نوريه لكم بيوري ديرم كوسميتيك سافون سور غرا فريمون عجبني. افون كنت نغسل باسكو انا عندي سوان دو ماتينال وسوان روتين ماتينال تاعي سادير سوان تاعي تاع الماتينال شندير ولو سوار ما نغسلش بالصابون نغسل باسكو نكون ماكي تو نغسل بالجيل نيتوايون مي الصباح من نوض نغسل بالصابون كنت نغسل بالصابون دوف. ومن بعد شفت هذا ما حتى شي دوف شفت هذا قعدت نقرا داير ريسبكتي لو فيلم هيدرو ليبيديك كوتاني قعدت نقرا صدق قلت كوميم
il est bien ونسييه ونشوف. الوغ راني كلكو جور ملي بديت نسييه. لو بري تاع مانيش عارفه شحال شريته، مي تاني هو ماشي غالي، جو بونس 20000 200 دينار هكا ولا 150 دينار 15000. الوغ انا بدا يعجبني، بديت الصباح ملي نغسل وجهي نحس وجهي بيان. ابخي ما على باليش، شوف ابخي كلكو جور عاد تبان الا لو فيزاج تاعي نا با يو دو بروبليم، ما كاش الرجي ولا هذيك واه. مي بور لو مومون ايلي بيان وماشي غالي وما فيش اوردر. نكره لي صابون اللي فيهم الريحه، ما نبغيش الصابون فيهم الريحه فورس. هذا ريحته بريسك ما تحسش بتشميهاش، في ريحه خفيفه. انا قلت لكم 150 دينار ولا 200 دينار. نوريكم دروك دياديرمين. شريت لي سوان تاع الخطرات تاع مون فيزاج، لا مارك دياديرمين. شريت دو كريم نوريها لكم لي بري، نقول لكم لي بري ونقول لكم باسكو راني صافي كلكو جور ملي شريتها ونسيها، ونقول لكم مون افي على هادي لي دو كريم. Pour la crème de jour, c'est-à-dire soin de jour, راني نديرها سي دياديرمين hydratante protecteur. c'est-à-dire راني عجبتني هاد لا كريم باسكو الصباح ملي نديرها وصدر ملي نغسل وجهي ونشف ونديرها نحس وجهي هذاك لا فريشور تم نحس بها. c'est-à-dire هذاك لا فريشور في الفيزاج تاعك تحسيها. ولي بري تاني ماشي غاليه، داير بي اش 5. لو بري تاعها ني با فريمون دي تو عجبتني. مي بري سي على بورتي دو تو الموند، سي 500 دينار 50000 ماشي غاليه. ولا كونتيتي فيها 50 مليلتر، هاي لا تقعد 1 an 12 mois. وهي دايرينها على فوا هيدرات اي بروتيج لا بو. هادي بروتيج لا بو، هاي كتبينها لك من لي فيلتر يو في بروتيج لا بو دي ريون يو في، هذه هي. وثاني الهيدرات لا بو. والدوزيام برودوي اللي شريته توجور لا مارك دياديرمين، هذا ليفت سوان زيو ليسون. c'est-à-dire انايا سي ديرني طون مانيش نرقد بيان، راني c'est-à-dire راه عندي كيما نقولوا حنايا هكا نرقد روطار دي فوا نوض بكري وما نرقدش غايه. c'est-à-dire راه عندي لي زيو ان بو سيرني par rapport d'habitude. هيا شريت لها هاد لي زيو تاعي، شريت لهم هاد لا كريم دياديرمين. لو بري تاعها شريته 1200، شويه غالي بارابور لا كريم فيزاج. وش فيها دايرين انتي بوش انتي سال انتي فاتيك. نوريكم فوديركم فوكس. هاي لا انتي بوش انتي سال et anti-fatigue. انا j'ai acheté beaucoup plus pour ما عنديش بروبليم تاع لي بوش، مي عندي لي بروبليم تاع لا فاتيغ. حنا بريسك لي مامون تكون عندك ان انفون صغير، انا بتي اللي توجور نعدها نوريسون باسكو عندها 24 موا. c'est-à-dire ترقد ليش غايه في اللي تنوض لي، انا ملي تنوض لي نوض معاها. مانيش نرقد نورمال هذيك لي 12 ولا لي 8 تاوعي ولا مشعل، مانيش نرقدهم نورمال. هي ترقد ومن بعد تنوض لي في الليل، عاود نوض لها تعاود ترقد في الليل. هذيك العفسه تاع تنوض لك تنوض تي ماكش ترقدي اليز. الوغ ولو عندي هذيك لي سين دو لا فاتيغ في عينيا، وليت ندير لهم دي برودوي ناتوريل. صداني ندير وحدي هكا ناتوريل، مي كنت ثاني نزيد لها اون كريم كيما هكا. انا لقيتها عجبتني، دايرين انتي سيرن انتي فاتيغ ايفي فاتيغ. ولصح انتي بوش انا ما عنديش بروبليم تاع لي بوش. لو بري تاعها سي 1200 دينار ولا كونتيتي فيها 15 مليلتر. هادو بور لي برودوي اللي شريتهم. بقاو لي دوك دو برودوي اختي بعثتهم لي دو فرانس وبغيت نوريكم. Je pense que هذا كاين سي جيل دوش دوب او بارفان دي اورانجيت ريحته هبال. بديت نغسل بيه باسكو ما غسلتش بيه، بات لي واحد كلكو جور ما غسلتش بيه حتى البارح. بديت نغسل بيه وريحته شابه بزاف. ما نقولكمش الا شفتو باسكو جو بونس هادو لي جي دوش راهم كاينين هنا راهم يجيبوهم في كابا. الا شفتوه شروه لي في ما تندموش عليه، ريحته شابه بزاف. ولا كنتي فيتور ماريي ولا لقيتيه شريه ريحته شابه و فريمون الي
ça sent chocolat, ça sent l'orange, ça sent mélange. مهم. Et le deuxième produit, j'ai acheté un parfum. ما نقولكم Action, ما نقولكم Primark. Je sais pas من شاته لي، mais هي normalement شاته لي شي من Action beaucoup plus que Primark. ريحته ثاني عجبتني، ريحته جاي تاع الصيف، تاع الربيع، ماشي ريحه تاع مشطه، جاي خفيف، ريحته شابه. عنده ريحه كيما لوليتا، فريس كيما لوليتا، ريحه لوليتا. لوليتا اللي تعرف لوليتا سي بارفان كيما تاع لوليتا، ريحته شابه بزاف. وهادو هما كاع لي برودوي لي في، وان شاء الله يكونوا عجبوكم، وان شاء الله ما كنتش ثقلت عليكم، ما كنتش طولت عليكم. je voulais dire une chose les filles، لا la première fois تدخلي لاشين تاعي وعجبتك لاشين تاعي وعجبوك لي كونتوني تاعي، ما تنسيش avant de sortir abonner à ma chaîne pour m'encourager، وما تنسيش تاني تكليكي على كلوش باش يجوك لي نوتيفيكاسيون. ولا بغيتي بيان سور بغيتي تبعيني tous les jours، تبعيني في الكونت انستغرام تاعي اللي هو ديجا دي زيت. وهذا ما كان، ونقولكم تهلاو في رواحكم، وتهلاو في لا فامي، وتهلاو في الناس اللي عزاز عليكم بالبزاف، سورتو لي بارون. وباي باي، على بروشين.